مرحبا بكم الولاد في فيديو جديد. الفيديو هذا باش يكون اول فيديو في série جديدة متاعنا Road to Plat. علاش معناها ال série هذه؟ انا حبيت نعمل ال série هذه باش نشجع روحي باش نلعب sérieux اكثر، و en plus حبيتكم ترافقوني معناها في المسيرة متاعنا. ان شاء الله معناها جالي فيش من اللي كان برونز 2 يولي يلعب في بلاتينيوم، معناها كان سهل ربي. ان شاء الله تعجبكم ال série ذي. اعطوني ارائكم الاولاد، مادام كانكم تفرجوا في الفيديو ذي يعني انا déjà حطيتها. Donc ان شاء الله تعجبكم ال série ذي. وبسم الله play. تعرفوني انا ADC main، لوشن main، مش ADC main، خاطر نلعب كان لوشن، معناها تبان لوشن نبدل ال rôle نتاعي. Donc اذا كان مش ADC نلعبو top اللي هي lane اخرى تعجبني، معناتها jungler ça va، اما تعجبني ال top اكثر. Donc جينا bot. خلينا ندزو فيها friendly شوية. بانانا لوشن الاولاد للاسف، donc باش نضطروا انا نلعبو جينكس. ما عنديش خبره كبيرة برشا بالجينكس، اما ان شاء الله نحشيوه اقل ما يمكن ان يقال معناتها. اها واي واي، اها فما مشكلة يعني. عرفت انا قلت شبيه يعمل هكا هذايا، نطيح ال tourelle هذيا. باش نموت بال poison. لا لا، ما عندي الرزب. وقعد غادي وقعد غادي، ما تحركش. نيك امك. ايوه هاكا غاديك. اعطيني ال red buff، اعطيني ال red buff. LOL نحي زبور ام الحيط بتاعه. فلاش جملة مسكين. Donc هذا كان اول طرح متاعنا في ال série، بداية موفقة كما لاحظتوا، ما تخيبش برشا، ان شاء الله من حسن الى احسن. بالطرح هذا هزوا اللوشن متاعي، نعدين زبي نعدين زبي. اما باش نحاولوا ناخذوا الانتقام تاعنا بجينكس بالقحبه متاعنا الزبوره. يبدو انها جينكس اصيبت يعني بسرطان الثدي، هذاك علاش ما عندهاش ثدي. Apparemment ما اصيبتش بسرطان الثدي خاطر ما عندهاش ثدي من اصله. Donc paradoxe. زعما نحشيوه الاولاد، زعما ربي معانا. انا اتمنى انا باش نعمل احسن ما نجم، انا باش نحاول نعمل اصبر مجهود عندي لهنا باش ننجحوا في الطرح هذايا الاولاد. عندي امل صغير اللي هو مش في كونكتي وباش نحشيوه، يعني شو قاعد افكار طرح كامل. I hope so. ما تتحركش. 0% حابة تقعد 0%، ما حاب نشوف حتى numéro اخر بخلاف صفر غاديك. قد غادي؟ لا ما يلزمكش تتمنى الشر الغير كده في الزبي. Ranked لهنا، ماهوش جامع باهي، متفاهمين؟ زبورم ranked. على الزبي هاو كونكتا. اوه يا لطيف على الدخلة. Donc كما تشوفوا الاولاد قاعدين نحاولوا نلعبوا معناها safe، خاطر اذا كان ما نجمش ناخذ kills، donc على الاقل ما نموتش معناتها. نتصور هذا اقل ما يمكن ان يقال. و en plus ما عنديش خبره كبيرة بالجينكس، donc ما نحبش ندخل في برشا fights معناها. اذا كان هما ينجموا يكريو الطرح انا باش نرضى معناها بالشيء هذا، باش نعمل احسن ما نجم باش ما نصعبش عليهم الحكاية معناتها. Oh! من الحالة قهبة درش من عصبة مع شنو ملا قلتي. باهي، كمحاولة حلوة. ملا ulti عملت العار. طرشق الخراب يا زبي. ملا جينكس حلوة جينكس. مرحبا بكم. Donc مرحبا بكم الولاد في stream، مش stream، هاي كرومتي، في فيديو جديد. واي اطلع، حل جعبي، صحيت حلك الجعب. ندير الزبط زبط. Putain de merde, enculé, fils de pute. Wow! اهلا اهلا بالزين، وينك بابا؟ نخسر عليه ulti ولا يا شباب؟ لا لا، مازلت صغير خويا. ulti هذاك الرجال صح. Wow با با علاش لا؟ ما نقولش لا، نمشي نخرج حكاية. Donc نشكر العباد الكل اللي تفرجت في الفيديو هذيا، ما نطولش عليكم. ما تنساوش كالجامات اللي ما عملش subscribe هيك كالعادة ديما ملاهي بيكم ومحضر لكم فلسه على اليمين من الفوق. نبيعوا زاده في ال RP، اذا كان تحبوا اكثر معلومات انزعوا على الفلسه الاخرى اللي مجنبها، وهذيك اللي تشوفوا فيها هي الفيديو متاع، هي اخر فيديو عملناها، ننصحكم تعملوا طلع عليها حلوة ياسر. وهذا هو، يعطيكم الصحة والى اللقاء. باش يعمل ال ulti نتاعو فرحان بيه، تحسك الفرخ معناه برانيك الزبي خرجك الخراينك. اي بابا تلمون نتوقع ويمشي نحط ال W نتاعي، حاسس روحي نشوف المستقبل وليت جبده. بالطبيعة هذا يمبليكي انه اذا كان واحد منكم يحب يربح بروم سبور ما عليه كان يكونتاكتيني inbox، اما انا ناخذ 80% من الارباح على خاطر bien sûr.